أبو عبد المحسن رحب فيك أبو عبد المحسن اليوم أنت تحصد الذهب عملت من بداية النسخة في تحقيق أرقام قياسية نتكلم اليوم عن فردي ديق فردي الجل نتكلم على السيف ما خلته شيئا أبو عبد المحسن انبارككم هذا التدويج الله يبارك فيك يطول عمرك وهذا اليوم الحقيقة يوم غالي أهلا قلوبنا يوم حصاد النتائج ولي أنا والزملائي كلهم المشاركين الحقيقة اليوم هذا حبة أشكر مولاي خادم حرمين الشريفين الملك سلمان على دعمه لنا في هذا المحفل الكبير وأشكر سمو سيدي ولي العهد المشرف العام على نادي الأبل على هذا الدعم الكبير لا محدود اليوم جاسين نحصد ثماره في نهاية هذا المهرجان ونلتقي بإخواننا المنافسين من الأوائل في جميع الفئات وإن شاء الله بإذن الله نتطلع لمهرجان في النسخة الثامنة مطورة أكثر أكثر إثارة وأكثر حماس وهذا غير مستغرب على الشيخ فهد بن فلاح بن حثلين المطور اللي نادي الأبل اللي كل سنة يبهرنا بالأفضل وحنا إن شاء الله نتطلع مع الشيخ فهد إلى الأفضل في النسخة القادمة إن شاء الله سنة أبو أبد المحسن الأبطال أنتم بطل شدادها السنة شداد الأقلى الجائزة الأقلى نبريحكم أيضاً على هذه الحسوك مع هذه الجائزة على هذا الذهب مهر هذا الذهب كم يبو أبد المحسن؟ والله الحمد لله حنا تعبنا صراح في المهرجان النسخة السابعة للحصول على هذا الشداد الغالي علينا اللي استلمناه من والدنا وعمنا الغالي الشيخ مبارك الدبوس والحقيقة كان هذا شوط بالنسبة لنا غالي علينا وغالي على جميع المشاركين معنا والحمد لله اليوم حصدنا نتائج وكسبنا الشداد ونشكر جميع من وقف معنا وساندنا في هذا المهرجان كلهم كانوا سبب في نجاح هذا المهرجان العظيم الغالي علينا وغالي على الجميع كم مهرة هذا الذهب أبد المحسن؟ أنت جاءت تشوفها الآن كم مهرة؟ والله مهرة غالي طال عمره كله بالزين عادي يتحمل حقه كيف كانت خطوتكم أنتم هسنة يا أبو عبد المحسن الحصول على هذا الذهب الغالي؟ والله طبعاً كان يعني ما هو الشيء البسيط ولا هو شيء بس شيء السهل واجهتنا الصعوبات ولكن الحمد لله قدرنا نتغلب عليها ونتخطى جميع الخطوات والحمد لله اليوم جانينا أثر تعبنا لقينا أمامنا اليوم اليوم هو شداد راجحات السنة الجاية تحتمونا برد المحسن؟ بإذن الله ما تنمعين إن شاء الله زي ما احتمينا السنة هذه إن شاء الله نحتمي السنين الجاية إن شاء الله يعني السنة الجاية نقول منافس الأول على شداد الراجح بإذن الله ما تنمعين إن شاء الله الله يقويك يطولي عمرك إن شاء الله ترجمة نانسي قنقر